اليوم جيتكم بواحد ال challenge اللي غادي يقوي لكم عضلة القلب، اللي ضروري تبقى ديرو مرة في السيمانة وتعبر به ال niveau ديالك فين وصل. بدا ب1 كيلومتر جرا، ما نرتاحش نيشان ندوز ال rowing نحرق فيها 30 calories. هذا ال programme عنده فوائد كثيرة ونحيد به حتى داك الملل ديال البروغرامات ديال ال musculation اللي كيتعاودوا. ما يمكنش تبقى تريني هكاك، اي حاجة ما فيهاش تحديات ما كتكونش عندها واحد الحلاوه. نيشان ندوز ال assault bike نحرق فيها 30 calories، وهاد الدقائق اللي ضربت هاد السيمانة نحاول ندير قل منهم السيمانة الجايه، هكا غادي نعرف المستوى ديالي فين غادي. نيشان ندوز نضرب 30 répétitions من burpees over barbell، وما نترينيش باش ندير فورما كتبان هي من برا زوينة ومن الداخل الله يحسن العوان. ماشي الكادر ديال الرموك ومركب ليه الموتور اللي هو القلب d'acier. هاد ال challenge ديروه مرة في السيمانة ويخلي عندك داك التناسق. وكندوز نيشان ال farmer carry كندير فيها 100 متر، وهاد التمارين كيعاونوني حتى من الوقاية من العلامات اللي كتبان في الجسم ديالي ديال بدء الشيخوخه. ايوا يلاه بداو هاد التمارين باش ما تشرفوش دغيا. كندوز نيشان لل thruster كندير فيها 30 reps، حيت التمارين كتحسن ليا من الانتاج والاستفادة من البروتينات اللي عندها دور كبير في مكافحة علامات التقدم في السن. وهاد ال workout كنديرو مرة واحدة كنعبر به stamina ديالي. موراها كندوز ل dumbbell swing، وهاد التمارين كيبعدوك حتى من تفكك وتحلل الانسجة العضلية في التقدم في السن. واحسن حاجة تبدا challenge مع صاحبك باش تكون ديك المنافسه. ندوز لل pull-up ندير فيها 30 reps، ماشي مشكل نضربها 5 وارتاح، المهم السيمانة الجاية يكون التوقيت قل. ندوز نيشان ال wall lunges ندير فيها 30 reps، ومزيان حتى الناس اللي مرادين بالسمنه، يساعدكم على خسارة ديال كمية كبيرة من الدهون ديال البطن. صيفطوا انت لصاحبك ولا انت لصاحبتك باش تبداو التحدي، ونتلاقاو في نعمه اخرى.